L'équipe، السلام عليكم، مرحبا بكم. L'équipe مرحبا بكم، معكم toujours boutique اسهل. قروا جماعة يطرو معنا في هذا ال live، ديكم live خفيف على شرا كاين، شرا disponible كيما جديد. مرحبا بكم toujours مع الاشيان. عندنا 200 marques، راه كاين تاني شوية تاع السيا في la femme، كاين برومود، كاين des robes شابين. طلعوا معايا في هذا ال live، كاين des liquettes تاني شابين في الليفتيز. نقولكم تاني les ensembles garçons راه disponibles فيات. مرحبا بكم. نبداو لكم باش ما نطولوهاش عليكم. Les liquettes عندنا هكا في ال jumeaux، كاين هذا ال modèle deuxième، كاين هكا في الاشيان في ال noir شابه تاني la taille S هادي، كاين هكا في la taille M هاد ال à carreaux، كاين هادي تاني فيها la doublure، فيها كيما نقولو تجي مستورة ما تجيش فيها. كاين différents modèles، différentes tailles، différentes couleurs. مرحبا بكم. هادو des ensembles خدمناهم اليوم في الفيات. كاين les jupes هنايا درناهم سومه شابه بزاف. Les jupes هادو اللي راهم هنايا كاع راهم سومه شابه، 150,000. مرحبا بكم. Même les shorts 150,000، jupe طوال تاني 150,000. Les jupes تاع الاشين بريس كاع راهم 150,000، 150,000. مرحبا بكم. قلت لكم toujours ساعة ساعة نديرو لكم هدا. Les cartes fidélité تاع les clients تاعنا راهم واجدين. باش تدي carte fidélité تجي عندنا المحل هنايا، دير 1 million d'achats، يعني 10,000 دينار تاع les achats، نعطوك carte fidélité ونبدو نعمرو لك في les bons. مرحبا بكم. بهذيك la carte fidélité تولي تستفاد معنا بزاف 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 بزاف. قادر الوقت ما فيهش برومو، انت تكون عندك une promo شباب، les bons تاعك راهم يتعمرو à chaque fois كيفاش تكونسوميهم. كاين les modèles راكم شايفينهم معايا déjà، بصح كي عندنا فيهم quantité على بيهم راهم يتعاودوا، ça dépend على حساب les tailles. كيما هذا الموديل جديد، يعني راه كاين الخير في la femme. Les liquettes راهم presque اسمعني مليح، presque ماشي كاع، presque كاع، presque ب 2000 دينار، presque كاع ب 2000 دينار، يعني الاغلبية راهم 200,000 les liquettes. Profitez l'occasion في الاشياء. هادو les robes تاع البحر. السلام ورحمة الله. صاحبي تاع بوك؟ لا ما عنديش ولدي تاع بولا، ما عنديش وليدو. هادو les robes concernant les robes اللي في الاشيام، مازال باقي الخير جماعة. بارطاجيو معنا هذا ال live. كيما هادو راه فيهم les tailles، صحاب grande taille يستافدو غاية، فيهم حتى deux XL. C'est bon هاد les robes فيهم حتى deux XL. عندنا les liquettes تاني طوال، كاين هكا les combines، كاين les cardigans les boléros، كاين les chemises تاني، هاهما هنا تاني les chemises. كاين هكا des pulls شابين شابين بزاف، كيما هذا coton شباب بزاف، هذا في la marque سيا دخلنا جديد. Les tailles لي فيه ال M وال L. هذا واش فيه. دروك نوروكم les liquettes اللي دخلونا جدد، كيما هذه في الليفتيز ما شاء الله في la taille S. جماعة ما راناش des fois والله ما راناش نديكلاريو ب les prix غير باش ما نغلطولكمش برك، والله غير باش ما نغلطوش. هذا ما كان. كيما هذه ليفتيز، هذه noir جماعة، غير الدورة دار فيها هايلة هاكا تباركو معايا هايلة في ال noir. كاين هذا اللي كتشابه تاني في ال marron chocolat، taille تاعها L، داخل فيها l'éponge هنايا هايلة. في الكتاف، les épaules. كاين هاد la robe classe، couleur تاعها جاية argent، ماشي argent، plutôt doré، شابه ذهبيه. ما نجمش نوصفها لكم كلها هكا، راكم تشوفوا فيها bien normal. شابه شابه بزاف robe de soirée هذه. la taille تاعها M. هذه حبه تاليه، حبه الاخريه هذه في 38. هاي لا، كاين هاد la robe في البرومود، هاي في 38، ما شاء الله. توري لهم هذه برهومه، راه عاوني تشوف. الله يبارك فيك، مرحبا بك الاخت. هاي تجي محلولة هنايا تحت، شابه. même اللي تبغي تخيطها ولا لا، voilà زعما ما غاديش تجينيك، c'est bon. عريضة من تحت، زيدو لهم هذه، زيد تخرج لهم بالحبه و ريحه دورها تشوف classe. Les prix رايحين يكونوا في متناول الجميع. هايلا بوتيك فرانس برومود، كيما وعدناكم وفينا. هذه غير شوية مازال الخير. هذه ماشي كيما الاولانية اللي شفتوها معايا، هذه كتجي دايرة من تحت شابه بزاف. عاود رد، روحوا للبرومود، ما شاء الله. couleur تهبل، couleur vivante تاع الصيف تاع وقتها. كاين هاد الغوب شابه تاني. راهم جايين المناسبات، ارواحي profitez madame، تدي حاجة بسومه شابه و classe. H&M promo راهم غنيين عند التعريف، ماشي انا اللي نعرفهم لك parce que راكي تعرفي bien باللي قشهم ما شاء الله. حنا خلو لينا غير ال prix هذا ما كان، حنا toujours نقلشوكم ونسيو نديرو معاكم ال maximum. Concernant les cartes fidélité تاعكم راهم واجدين، تجي عندنا هنايا تفاليدي مليون تاع les achats. Après دورها هذه راهي بلوتو تاعها هكا، راهي face. هذه رانا مدورينها هكا، هذه في ال quatre XL. C'est bon l'équipe، كيما قلت لكم les cartes fidélité راهم واجدين، مليون تاع les achats، ما كثرنا لكمش، على بالي بلي راه العيد وكاع. نعطوكم une carte fidélité. Voilà les ensembles رانا خادمينهم وجدينهم لكم في la fin. Pantalon به بال liquette تاعه، هاي la chemise liquette. Les dames qui portent الحجاب، حاجة hyper classe بلا ما نوصف لك. راكي تشوفي بعينك يا مدام. هاد les pantalons راهم tendance، ما تنغبنيش في الادارة. كاين حاجة مستورة مليحة. هاد la combine شابه بزاف تاني في promode. La taille في ال camaïeu، la taille تاعها 44، شابه شابه وخفيفة. C'est bon، couleur تاعها رايحة presque لل bleu nuit، presque لل bleu nuit هكا باش تشوفوا ال couleur تاعها. ايوا كاين هاد la jupe تاني شابه، كاين بونطالون تاني. L'adresse رانا متواجدين في مارافال، les environs تاع la pharmacie الحي. خلينا لكم localisation تجيبكم عندنا حتى الحانوت. عندك هذا la taille تاعها شحال؟ La taille تاعها 40. هذا 36. Alors مرحبا بكم l'équipe. كيما دروك نكمل لكم منا les pointures تاع، نروحو لكم لل garçons plutôt. Les pointures تاع ال Champion راهم متواجدين غير من 31 وطلع 31 حتى 35. كاين حبه برك 24 je crois، 24 لا 26، صاي حبه 26، الباقية 31 حتى من 30 حتى ل 35. اللي خاصها les pointures الاخرين يرسلنا نشوفوا لها كلها هاك عند جماعة صحابنا نرسلوه نورينتوه، ماشي كاع مشكل حبيبي. Alors les ensembles تاع العيد راهم presque في الكمال، كيما بقى لنا كيما هاد les ensembles بقى لنا فيهم 3 ans 4 ans 2 ans 3 ans هاد الموديل 4 ans 5 ans، كاين 7 ans 8 ans في ال Champion، يعني كاين quelques âges d'accord. يحبس كيما هكا، يحبس في 9 10 ans لا plutôt حتى ل 12 حتى ل 13 14 تيشيرت مع short. C'est bon، les polos بيهم les shorts تاعهم راهم من 4 5 ans 5 ans 6 ans 6 ans 7 ans و 7 ans 8 ans. هذا ما كاين. Donc les t-shirts تاع champion تاع 1000 دينار راهم تاني presque في كمال، بزاف ناس جاو استفدوا منهم parce que والله لا vraiment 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 سوق مهبل. T-shirt champion 100,000، حاجة original شباب بزاف، 100,000، 100 دينار. Alors مرحبا بكم l'équipe. فيما يخص ال fillettes راه تاني disponible quelques robes تاع العيد شابين، même les pyjamas راهم كاينين بقوة تاني. Alors مرحبا بكم، نتمنى كاع تكونوا بالف خير، تهلاو في رواحكم والسلام.